ان شاء الله هاد الدورة هذه دوره 11، دوره استثنائية اللي غادرنا فيها المرحوم محمد العلينا اللي هو يعني مؤسس مهرجان نجوم قناوه. كما كتعرفوا هاد الدورة هذه غادي تستقطب عده فنانين ومعلمين كبار، بحال المعلمين ديال الدار البيضاء، كاين معلم عبد البديع، معلم عبد الرحيم بن تهامي، وغادي يكون معلم مصطفى ولد بعلال، وكاينين بعض الشباب اللي تما مدينة الدار البيضاء وخارج مدينة الدار البيضاء. كاين معنا مصطفى باقبو، كاين معنا المعلم عزيز، ملقب عزيز الراسطه، من مدينة مراكش. وكاينين معنا هذا العام، غادي يكون معنا اسم كان مدينة اكادير، يعني سوس غتكون حاضره معنا هذا العام بقوه. وكنتمنوا ان شاء الله هاد الدورة هذه تنال الاعجاب ديال الناس ديال الدار البيضاء والزوار ديالها. ان شاء الله المهرجان غادي ينطلق نهار 16 غشت. كما كتعرفوا مهرجان كنديروه بمناسبة ديال عيد الشباب وثوره الملك والشعب، غينطلق نهار 16 حتى ل 20. 16 غتكون عندنا مسابقة ديال finale هجوز الصا، 17 غتكون عندنا الليلة ديال سعيد بوكسال الله يرحمه، و18 حتى ل 20 غتكون عندنا ساحة الامم المتحده، وانطلاقه غيخرج الموكب من بوسماره حتى للساحه ان شاء الله. النسوي ان شاء الله هذا العام غتكون معنا الفرقة اللي هي الفرقة ديالي ديال شيماء العوينه، groupe وقيته، اللي غادي يكون فيه mélange ما بين الولاد والبنات. غيكون معنا معلم حتى هو باقي jeune، هو معلم عادل البحراوي. وان شاء الله نتمنى يكون نالوا الاعجاب ديال الجمهور هذا العام. وهي الصراحة مسؤولية ثقيلة بالنسبة لي، انا ما موالفاش نكون بوحدي، دائما الاب ديالي هو السند ديالي، هو اللي كنتحرك بها، وحتى هو وكنت انا هي اللي كيتحرك بها. غادي نقولوا حمل ثقيل، ولاني ماشي خسارة في بابا على انني نهز هذا الحمل هذا، ولو هذا الارتكاب، يعني هاد stress اللي كنعيشو دابا، لان هاد العام عشت stress بزاف، ولاني ماشي خسارة فيه. انا هنا جاية باش نحمل المشعل ديالو، لانه هو هادشي ما جاش دارو عبثا، لان 11 عام ديال العذاب، 11 عام ديال التماره، يستاهل على انني نهز هاد الثقل هذا ونزيد قدام المهرجان ان شاء الله. السلام عليكم، معكم حسن، لقد يعيدوا عليا وسام داي حسن. تنتمنوا المهرجان ان شاء الله يكون ان شاء الله في مستوى كبيرة، ماشي نهضروا على حنا صويره، حنا تنهضروا على مهرجان ديال كازا. كازا معروفة بالناس المعلمين القدام، خلاو تاريخ ومعروفة في الخريطة العالمي، منهم كانوا كاع من صويره ولا من مراكش ولا راه جاو خدوا مدرسه، راه مدرسه هي كازا، لا لا لا، هنا مدرسه مرساويه معروفة، فهمتيني، وعارفين. وكاين المعلمين من المعلم مصطفى راه داز في هذه المدرسة مع المعلم الصام ديالو، المعلم الصام الله يرحمه، والمعلم حميده. ثانيهم كاين عزيز راسطه، تا هو راه داز معنا في هاد الايام في كازا، ودري شباب من الناس زوينين تا هما معلمين. وكاين المعلم عبد النبي هنا، وكاين المعلم عبد الرحيم، هادو عندهم اصيلة. والمعلم مصطفى تيقول دعا ود علال والدراري الاخرين، الله يكمل. نتمناو يكون كلشي بخير ان شاء الله. والمشاركة ديالتي غادي نشارك مع كاين وليداتي خالد صانسي وكاين نبيل صانسي، يعني هذا خوتي غادي يلعب حمادشه وراه يفتتح ان شاء الله حمادشه، وكاين ان شاء الله يكون خالد ان شاء الله. الجمهور البعيد والقريب يجي يحج بكثرة وغادي يدي. كاين ما غيسمع، غادي يسمع موسيقى على الاشكال، لا ديال الغرب ولا ديال الاصيلي، وكاين معنا دراري اخرين زوينين وافريقيا وشي حاجة، شي ناس ديال الصحراء غياخذ، كاين ناس زوينين. وهذا الميراث ان شاء الله يكون احسن واحسن. والجمهور البيضاوي ديما بيضاوي، راه بيضاوي، والله يعزهم والله يخليهم ديما وداد وديما راه.